Letzte? 5. Geh hoch! Skank und Gefu? Was machst du? Steh auf! بدأت النهارده الدوري الألماني أول ماتش لينا وكسبت الحمد لله. Ich krieg kein hessischen Glückwunsch oder so von dir. كل سنة وأنت طيب حبيبي. أوكي كل سنة وأنا طيب أنا كسبت الماتش النهارده. واحد اثنين ثلاثة. Schatzi. I am sat here thinking of you once again. Songs in my head now, they all make sense. Counting down the days to call you mine, mine. Okay, دلوقتي يعتبر خلصنا. صورنا مشاهد كتيرة، صورنا الفيلم الصغير اللي انتوا شفتوه او لسه هتشوفوه، صورنا مشاهد بي رول اللي هي زي مشاهد سينمائية ليه هو لشغله. اللي انا فهمته ان الشغل بتاعه بسبب الموضوع الكورونا وكده ما بيقدرش يعني يروح هو حفلات، هو يعني غير ان هو بيقدم كورسات بيروح زي حفلات او مناسبات بالمكان بتاعه والمعدات بتاعته كلها، وهو اللي بيعمل القهوة والاكل في الحفلة، فرح، عيد ميلاد، الكلام ده كله، بجانب انه عنده زي مدرسة تعليم القهوة والكلام ده. فبسبب ان مفيش احتفالات عندنا او مفيش مناسبات تجمع فيها عدد كبير، فجايب العربية ديت عشان يشتغل بيها مثلا لو في ويدنج، في فرح، في بتاع زي كده. العربية بصراحة شكلها جميل جدا، صورت كذا مشهد ليها جامد جدا. صورنا هو عمل الكوباية دي. اخر حاجة نعملها انا نفسي عايز اجرب على المكنة ديت اعمل كوباية كابوتشينو وارسم عليها، لان قوة الموتور بتاع البتاع ده قوية جدا، تقريبا في ثانيتين ثلاثة البتاع بيسخن عندي في البيت، ممكن اقعد 3 ايام ماسك البتاع عشان تسخن. بس هسيب لكم طبعا اللينك بتاع الجيمبل دوت. زاين شكرا على الجيمبل. الجيمبل ده هيتباع. دلوقتي خلصنا، هلم الحاجة معاه بعد كده هطلع البيت. والنهاردة برضو شربت بتاع 6 كوبايات كافي دلوقتي معاه، بطني اتملت. بطمن بس. انا للاسف اكتشفت ان توضيب الحاجه بعد ما الواحد يخلص زي ما الراجل طالع عين اللي جابه كده اصعب من عمل الحاجه نفسها وتسطيب الحاجه، بس في نفس الوقت بتبقى شغال في الحاجه بتاعتك انت، بصراحه بتبقى متعه جامده جدا. دلوقتي هنطحن بتاع 200 جرام كافي كده انا اشتريته، بس المطحنه بتاعتي عشان اعدلها ممكن تاخد ساعه عشان اقعد اظبط فيها، انا صعبه في المطحنه بتاعته. هنطحن القهوه بتاعتي عشان دي غير الاسبريسو، دي تتعمل بقى فلتر اللي هو شبه الكافي النسكافيه اللي انتوا بتعملوه العادي يعني. دلوقتي هنجرب حاجة جديدة كده، لعبة او رياضة هما بيعملوها عايز يوريها لي، بجانب الكافي اللي انا جابه دوت من اثيوبيا. الناس اللي بتسأل، اثيوبيا اول بلد اكتشفوا فيها الكافي او القهوة اللي هي الزرعة، كافي اول مكان في العالم كله اكتشفوا فيه البتاع ده هي اثيوبيا. اسمه البن، مسمينه البن العربي، ارابيكا. البن اللي انا عندي دوت من المزارع الاصليه اللي هناك، اللي هي بقى لها مثلا 500 سنه ولا حاجه زي كده. ما علينا، بس ده بيتعمل فلتر، هوريكم ازاي ممكن في فيديو بتاع بكره. غير كده هنجرب دلوقتي اللعبة اللي هو بيعملها. اللعبة اللي هو بيعملها ديت عارفين نفس قواعد الجولف كده، لعبة الجولف اسمه ديسك جولف، عارفين الطبق اللي هو بيتحدف ويفضل يجري وابتدى، هي تقريبا شبه الكلام ده، بس دي بقت رياضة دلوقتي ليها ماتشات وبتاع وبتقرب بقى مسافات والكلام ده زي الجولف تقريبا، بس من غير مضرب يعني ومن غير كورة.
ومن غير ملعب جولف ومن غير حفره. اوكي انا وقت اللعب. حد فهم حاجه؟ المفروض البتاع بتنزل في الصندوق ده. ما بتنزل كده اهو. طب احنا هنلعب بقى شويه. الراجل ده محترف جدا. دلوقتي هنلعب ماتش من 3 محاولات. لو عملت محاولة زيادة عن الثلاثة يبقى انا ايه عندي نقطة، واللي عنده نقط اكتر هيخسر، عاملة زي الجولف بالظبط. ف اما نشوف. نا انيام und hat muss drin sein, ja? Okay. أول محاولة حلوة، أول محاولة حلوة. أوكي. Also, اللعبة كانت جامدة، wir haben gespielt. Klar habe ich gewonnen, oder? اللعبة جامدة جدا، جامدة جدا، يعني ما حدش يتخيل إن هي سهلة، إن أنت بتحذف الطبق فيروح، ده هي بالسنتي، ولو دوست سنة بإيدك كده عامل لي فيها راجل قوي، البتاع ممكن تطير بره، يعني تروح آخر الشارع، وأنت قدامك محاولتين، كل محاولة زيادة بتبقى طبعًا حاجة سلبية ليك. Danke, mein Lieber. Ja, danke. Ciao, ciao. Ciao. لا اللعبة جامدة، اللعبة جامدة. ماشي، اما يروحوا يلعبوا ماتش ولا حاجة، او يلعبوا في الجنينة الواسعة اللي فيها في ملعب خاص، يعني في ملعب خاص في فرانكفورت اللي البتاع ده كبير كده عامل زي الجولف، بس زي ما قلنا من غير مضرب، من غير كورة جولف، من غير الخرم بتاع الجولف. اوكي، على كده بقى هنا خلصنا. هروح عشان اسيب كوكو طول الوقت لوحدها، وفي نفس الوقت احتمال انا وكوكو ننزل نجري شوية او نلعب رياضة. وحشني الديلي فلوكس، وحشني اوي. العب يا معلم. bereit zum sport؟ ها؟ لا افهم. لا افهم؟ لا تفهمي ماذا؟ ممكن. ممكن؟ حاضر. اوكي انا وكوكو هننزل ننهي اليوم. هننزل شاتس فيجن هون، هننهي اليوم بجري. هنجري حوالي نص ساعة، حوالي 3 كيلو او 4 حسب المود يعني. او 2. اه انا نسيت اقول ان انا بدأت النهاردة الدوري الالماني. ماشي عسل. بدأت النهاردة الدوري الألماني أول ماتش لينا وكسبت الحمد لله. عملت ماتش جامد جدا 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 مع إني تخين، بس عملت ماتش. بس عملت ماتش. ني داس إيش هويتو جوفون هاب هالو؟ إيش خيك كاين هسش جلوك فونش ودا زو فون هير؟ كنت سنة وانت تايب حبيبي. إس هايس مبروك. مبروك؟ نيش كل سنة وانت طيب، ده ماتش يا ماما. ده ماتش. أوكي كل سنة وانا طيب، أنا كسبت الماتش النهاردة. كسبت ماتش. لو المشاهد اللي جايه الكواليتي بتاعتها وحش، معناه ان انا هقفل الكاميرا دي وهنصور بالايفون. اوكي احنا وقفنا جري عشان كوكو قررت تلعب شويه عجل. فماسو سكوير. معلش بحط في فيديو. und macht spaß. andere übung. البارك اللي احنا فيها ديت الاضاءه عاليه قوي. جنب البيت، واي حد ممكن يعمل فيها رياضه لو عايز، يعني ببلاش طبعا. هباجي مره الصبح اوريها لكم، بس حاليا ما اعرفش ايه اللي بتعمله كوكو ده. تمرين رجل. يا اها يا بس اس فور باين موسكل. Ja, Beine ein bisschen auseinander, festhalten und jetzt komplett bis rechts, der macht Stopp, ja. Genau, beim Stehen ist besser. Nicht so fest. Sehr gut, Schatz. Wie wenn man sich schämt. Und? Ohne Hände? Ohne Hände? Okay, dauert acher, yani. Nicht acher Gehäß, ist der Gehäß Tawesun. Noch rutscht sie wieder alles. Hände weg.
Ah, okay. Guck mal, hier. Sag dir. Nee, sag. Nein, du ich brauchst mal. Nee, ich mal. Du kannst einfach nicht sehen. Immer. Ja, geht da. So, hier. Shamani. Und dann? Schwierig, wenn man dieses Licht im Gesicht hat, ne? Ich brauch kein Licht im Gesicht, aber okay. Ich weiß. Nein, es ist zu schwer. Guck mal, so hast du kein Gleichgewicht. Ich hab gar nicht. Yeah. Okay. Kein Gleichgewicht. Oh mein Gott. Oder so rum? So rum. Nicht kannst so auch, rum? Kannst du auch so rum. Wie ist einfacher? Das ist einfach. So, gell? Ja. Okay, pass mal auf. Nee, ohne Füße. Jalla. Nur für den Anfang. Weiß. Und lass jetzt die Füße weg. Ja, du gehst mit dem Fuß hoch. Ach so. Jetzt. Hauptschritt. Doch so? Nee, das ist schwer. Bisschen nah aneinander, bisschen nah aneinander. Oh, ja. Nochmal, nochmal. Das ist kein Kung Fu. Ja, aber man muss Schwung holen. Ja. So, Liegestütz. Ja. Und das in der Mitte? Hab ich gerade gemacht. Mach nochmal. Oder? Oh, deine Augen sehen so gruselig aus. Ist schwer. Und leg dich, ja. Und jetzt geh hoch. Ja, sehr gut. Sicher? Ja. Das kann auch nicht sein. Ja, weil du gehst mit den Füßen. Du musst nur die Arme benutzen. Was machst du? Steh auf. Nee. Jawohl. Let's go. Let's go. Ich mach aber so. Mich. Geh runter. Let's go. Ja. Sehr gut. Sehr gut. Sehr gut. Super. Weiter. Sehr gut. Das ist super, echt. Mach weiter. 1, 5 noch. 2, 5 noch. 3. Come on. Come on. 4. Ja. Und letzter. Letzter. 5. Geh hoch. 10 Stück hast du gemacht. Sehr gut. Okay, reicht. Steh. Mach Aurik bei der Tamrin in Hard. Kuku. Kuku. Okay, Kuku feiert alles in Tamrin. Ich schaffe, ich mache ihn. Aber ich denke, wir haben hier. Wir gehen auf das Bett, um zu nischen. Ready? Warte, wo geht er hin? Bis ganz hinten? Okay. Wahid. Ihnen. ثلاثة شاتي شايسة بس اوكي احنا رجعنا وانا قررت اطبخ عشان انا محضر من بدري بعمل اكل صحي تماما بشوي فراخ ومعاهم شوية خضار يعني فلفل رومي على كوسة على فلفل رومي لون تاني وهنا في سلطة هتحط عليها جرجير وهقطع عليها بقدونس وبس هو ده الأكل طبعا هترش شوية ملح على الخضرة وبس ولا حاجة عليها زيت ولا سكر ولا أي دهون كله من الطبيعة فنعم عسل اوكي وكوكو طبعا جت فيصت خالص فخدت دش وقعدت نون فيفا سبورت هايتا Gut, morgen wieder? Morgen wieder? Was hast du von Alaeddin da oben auf dem Kopf? Ich liebe dich, Asa. Esst du mit? Nee. Ich mag gesundes Essen, sehr gesund. Im Schiel. Gesund essen? Im So. Salata, Khodra. Chicken. Chicken. Fraise.
فراخ. في دي ديس نش فشتم فراخ. كده يكون الفلوج بتاع النهارده خلص، يا رب يكون عجبكم، وفي لايك وسبسكرايب وهاف فان هيظهروا في الاخر، بس كوكو هتقولهم برضو. اشوفكم بكره وتصبحوا على خير. اشوفكم بكره تصبحوا على خير. لايك سبسكرايب اند هاف اند هاف بس فان. اوكي.